السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم كيف تسوي ماينكرافت الجوال، كيف زي ماينكرافت الكمبيوتر. فتدخل زي كذا، لازم تدخل بلوك لانشر. خلاص، أهم شي بلوك لانشر. طبعا شوف كل شي زي كذا، شوف هذا كذا تسوي كذا. فله والله فله كذا. شوف حتى الصندوق، فرضا وزعت ذي هنا. خلاص وزعته أو بجمعها كلها زي كذا. هو طلع مرتين، والله توني اكتشف حركة يا عيال. المهم، طيب والله بلى يا عيال. طيب بس طريقة كيف تسويه كلها مثل كمبيوتر. كيف تسويه؟ تكون يعني بتدخل هنا عادية، ماينكرافت عادية. خلاص، تدخل على المفك ذا اللي فوق، تدخل على آخر خيار. المهم تروح عند تخلي ذي كله، مالك من ذي كله. روح هنا عند ذي يوز ديسكتوب جو. المهم هي بتجيك كذا، فانت تضغط عليها تصير زرقاء، بس كذا تفعل معك على طول. بس هنا صار نهاية فيديو، أتمنى عجبكم. لا تنسوا لايك، سبسكرايب، كومنت، شير. لازم يكون معكم بالكلاشر. هذا هو، مع السلامة.